السلام عليكم، كنتمنى تكونوا في حالة جيدة. مرحبا بكم اليوم في هذا الفيديو اللي غادي نتكلموا على الاسباب اللي كتخلي ترفض لي الفيزا بالنسبه للناس اللي عندهم كونجوان فرونسي، يعني الناس اللي مزوجين فرنسيه ولا فرنسيه او مغربي حاصل على الجنسيه فرنسيه. بزاف ديال الناس كنشوف كيتكلموا على اسباب ديال رفض الفيزا بالنسبه للناس اللي عندهم كونجوان فرونسي. هو الملف، ردوا البال الملف ديالكم ديال الترشيح ديال الفيزا، ردوا البال خصكم كذا وكذا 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 وكيحمقوا لكم راسكم. انا بالنسبه ليا الملف ديال الطلب ديال الفيزا فهو سهل، وحتى ولو انك خطاتي فيه وربما ترفضت لك الفيزا، مع العلم انهم غادي يعلموك وغادي يقول لك كاين خطا في الملف ديالك، ولا حنا نقولوا مشيو بعيد وربما ترفض. فيمكن لك انك تراترابي، يعني ماشي مشكل، تعاود تدفع وتاخذ الفيزا ديالك، يعني ما كاينش المشكل. اما بالنسبه يعني الاسباب الرئيسيه ديال رفض الفيزا واللي هي اسباب مجزومه، يعني ما فيهاش الضحك وما فيهاش اللعب. يعني لو تم رفض الفيزا ديالك نظرا لهذا السبب، فكن اكيد اننا ما غاديش نقدروا نعاودوا ناخذوا الفيزا. دونك شنو هي الاسباب؟ قبل ما نقول شنو هي الاسباب هذه، نقول لكم القانون ديال الدوله الفرنسيه كيعطي الحق للمواطنين ديالو او الناس اللي عندهم الجنسيه فرنسيه في فرنسا، كيعطيهم الحق انهم يتزوجوا باي انسان كيف ما بغات تكون الجنسيه ديالو او العرق ديالو في اي مكان كيتواجد به في الديار، يعني في ديار العالم، انه يجيبوا لفرنسا يعني يدخلوا في بريفي فرنسا، يعيشوا بالانصومبل يعني مزوجين. دونك ما عندهمش المشكل. القانون الفرنسي يعني مجزم او لا بستيف على يماه خصو يقبل انه داك الشخص باغي يدخلني انا ولا يدخلك انت ولا جو سي با موا، يدخلك لفرنسا، يعني ما فيهاش اللعب. ولكن القانون الفرنسي خرج قانون ماشي قانون قديم، هادشي ماشي عاد خرجوا كاين قانون كيقول الا في 3 حالات ما كترفض هاد الفيزا هادي. بون هاد 3 الاسباب يعني سهله بسهوله نقولهم لكم. عندنا السبب الاول غير انا برقم وانت تفهم، يعني ربما شي وحدين كترفض لهم الفيزا وغادي يفهموا علاش. دونك اول حاجه تيكون مثلا التزوير او لا بون التزوير دائما في الاطاپ الاولى يعني تيكون فرود ولا فرود. دونك التزوير مثلا كتبتو شي حاجه خاطئه، ماشي خاطئه، زورتو مثلا شهاده ديال الخطوبه وبلا تكون مزوج، مع العلم ان فرنسا ما عندهمش مع ديك ديال واحد مزوج 4 ولا واحد مزوج كذا كذا. دونك كذبتي. او لا مثلا المقيم في فرنسا تيكون مثلا مصاحب وكذا وكذا وكذا، وإلا عقلتو لقاش بما انكم وصلتوا، سمعوا مزيان، بما انكم وصلتي للفيزا راكم دزتوا لونكيت. الا بقيتوا عاقلين ملي كدوز لونكيت فداك يعني انك سي بون راك غادي مزيان. وربما مور لونكيت انت يا مرتك ولا صح بون نقولوا حنا مرتك باسكو راكم تزوجتوا ديك الساعه، ربما شي واحد عاد جا الخبر كتزوج ديك مرتك ولا راجلك انتي، وكيمشي كيديكلاري انه كنا اونصومبل انا وياه ووعدني بكذا وكذا وكذا، وكيخليو الدوسي ديالك يتعطل اولا كيقدر يترفض بما انه كان اون كوبل، يعني بحال داخل في جوج علاقات. وهذا الشيء مرفوض فرنسا، يعني مرفوض. خصو يديسيدي اما هنا ولا هنا، يعني كتكون شي تزوير اللي تكون صحيح، يعني شي حاجه ماشي هي هذيك، او لا داخل يعني في فرود، داخله في يعني في ديال شي حاجه ماشي هذيك مضببه. الزواج ديال مثلا شي واحد كيديكلاري كيشريها لكم انكم مزوجين زواج بيض. دونك في هذه الحاله هذه كون اكيد وممكن توقع، وعرفت بزاف ديال الناس وقعت لهم كيمشيو كيديكلاروو بهم انهم مزوجين زواج ابيض. في هذه الحاله هذه كيمشي اما لفرنسا، يعني الناس ديال فرنسا كيمشيو يديكلاروو في لاميغي، يعني كيقولوا ما هذاك فينا غيتزوج زواج ابيض. او لا انا في المغرب كيمشي شي واحد للقنصليه كيقول فلانه راكم عارفين شو ديال الحسد وكذا وكذا، كيقول ان ذاك فلان غيتزوج زواج ابيض. دونك هذا تنهضر على السبب الاول الرئيسي داخل فيه التزوير والكذب. ولا تاكدوا كون اكيد انك ما غاديش تتزوج، ما غاديش ترفض ديك الفيزا، وممكن حتى ولو عاودتي دفعتي مع بيرسون واحد اخر تلقى مشكل. دونك هذا بالنسبه للسبب الرئيسي ولا السبب الرئيسي الاول باش كترفض لي الفيزا. داك الشيء اللي قلت لكم الا انا مبرقم وتتفهم، يعني ربما الناس اللي كيوقع لهم مشكل وكترفض ليهم انت تفهم ربما شنو وقع لك او لا شنو غادي يقدر يوقع لك. اوكي نتفاهموا مزيان. داكشي علاش المارياج ديال الكونجون فرونسي كنحب انا كنبغيه
يكون احسن مستور وما تفرطش راسك وما ما ما تضيعوش، ما تقولوش بزاف لعباد الله سيرتو لا فامي وما لونطوراج ديالك. دونك هذه نصيحه من خوكم. ثم غندوز النقطه الثانيه ولا السبب الثاني بالنسبه للناس اللي باش كترفض لهم الفيزا. ربما انتم مزوجين وهذه حتى هي 100%. كما كنقول لكم ثلاثه راه ما فيهمش اللعب. دونك الثانيه هي لو مرتك او راجلك انولا الزواج، انولا الزواج كان في فرنسا. دونك نورمالمون ملي كندفعوا السي سي ام كنتزوجوا كنتزوج وموراها كنمشي لفرنسا كندير ترانسكريبسيون وابري كنصيفط لك الوريقات باش كتجي باش كتدفع الفيزا وكتجي. ربما في هذه المرحله قبل ما تجي انت لفرنسا انولا الزواج، في هذه الحاله هذه لا يحق لك الدخول الى فرنسا. وربما ربما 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 دخلتي لفرنسا وانولا الزواج كترفض الفيزا ديالك، يعني ما كتبقاش خدامه. وبزاف ديال الناس ما عارفاش هذه النقطه هذه. راه الا جيتي لفرنسا وتانولا الزواج وصلتي وتانولا الزواج ما كيبقاش عندك الحق في التواجد في الديار الفرنسيه الا في حاله واحده، اذا كان عندك وليد ولا بنيه. في هذه الحاله هذه كتولي شونجمون دو ستاتيو وكتولي هضره واحده اخرى، وانا ماشي دابا الموضوع ديالي. دونك بالنسبه للنقطه الثالثه الاخوان اللي هي هنا تكون انت فرنسا، دونك دخلتي وعندك فيزا وكتبدا بالمشاكل. دونك هذه عاديه. بون كنعرف بزاف زعما واحد الان حتى واحد ما هضر معايا، كنهضر مع بزاف ديال الناس هضروا معايا هاد الاولين، هاد جوج الاسباب الرئيسيه هضروا معايا بزاف ما فاهمين والو. كنقول لهم شنو تيقول لك كاينه عندك الحق ما رديناش البال. مي في هذه القضيه ديال دابا اللي غنقول لكم ديال المشاكل كتجي كدابات ربما تشفر، ربما يحصل لك مثلا كتشفر شفرتي او دبزتي او درتي شي حاجه ماشي هذيك او مشبوه فيك. في هذه الحاله هذه القانون الفرنسي واخا انت مزوج فرنسيه ولا فرنسي عنده الحق انه انولي الفيزا ديالك او لا ترفزا الفيزا ديالك ما كتبقاش خدامه. دونك هادو هما الاسباب الرئيسيه ولا الثلاث اسباب الرئيسيه اللي كترفض لي بها الفيزا ديالي مع كونجوان فرونسي واخا انني زعما مزوج فرنسي ولا فرنسيه، لكن ما كتبقاش خدامه هاد الفيزا ديالي. يعني سي بون يعني خصني نرجع للبلاد ديالي او لا ما غاديش نقدر ندخل لفرنسا. دونك بالنسبه لهذا هو النهايه ديال الموضوع ديالي اللي بغيت نوصل لكم الاخوان ديالي. كاين شي سؤال كاين شي اشكاليه خليوها لي في التعليق. وفوالا دونك ما تنساوش تابوناو في القناه ديال خوكم كتشجيع وتخلوني نستمر دائما معكم في لي فيديو. وشكرا لكم بزاف، شكرا الناس اللي كتفاعل معايا، كنبغيكم بزاف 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 وعاقل عليكم واحد بواحد. شكرا بزاف وميعادنا الى الفيديو القادم. السلام عليكم.